السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ نورتوني في قناة ام كنزي. هعمل لكم كل يوم حاجات جديدة. النهاردة معايا يا حبايبي زي ما انتم ما شايفين رنجة. هعملها لكم النهاردة بكذا طريقة، يعني مش بطريقة واحدة زي ما احنا عارفين، لا هعملها لكم بكذا طريقة. انا ممكن كنت طلعت لكم كل يوم بحلقة شكل، بس انا قررت ان انا اعملهم يعني الثلاث طرقات في نفس الحلقة هي. فيا ريت بقى تتابعوني، وما تنسوش بقى تعملوا لايك واشتراك للقناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد يا حبايبي. متنسوش اللايك بقى والشير يا قلبي. يلا بينا نشوف معانا ايه. دي يا حبايبي كده رنجة، شايفين منظرها؟ بص الرنجية عاملة ازاي، شايفين يا حبايبي؟ شايفين منظر الرنجية؟ ده كده يا حبايبي كيلو رنجة معانا، ومعانا بصل، ومعانا طماطم، معانا الطبق ده طحينه، ومعانا فلفل اخضر وفلفل احمر، ومعايا ليمون. يلا بقى بينا اقول لكم هنعمل ايه دلوقتي، خليكم معايا. بصوا يا حبايبي كده، اول حاجه هعملها معاكم دي طاسه صغيره. اول حاجه هبدا بيها الطريقه دي الاول. ادي معايا طاسه صغيره اهي، هنزل بيها بزيت. يا ريت الصوره تبقى واضحه لكم. دي طاسه صغيره فيها زيت، هنزل بيها اول حاجه بايه، هنزل كده يا حبيبي بالبصل. انا مش هنزل بيه كله عشان هستخدمه برضو بقيته في حاجه تاني. كده يا حبايبي البصل معايا في الطاسه اهو يا قلبي اهو. متنسوش بقى في اللايك بقى يا حبايبي، لو عجبكم متنسوش في اللايك. دي طاسه صغيره، فاول حاجه نزلنا بقى بالفلفل سوري بالبصل معاكم في الطاسه. يا حبايبي البصله زي ما انتم ما شايفين، انا مش عاوزاها تدبل قوي خالص، انا عاوزاها تبقى صاحيه كده وحلوه. تاني حاجه هنزل بيها، بصوا يا حبايبي هي ايه، كده هنزل بالفلفل اهو زي ما انتم ما شايفين اهو. يا رب الصوره بس تكون واضحه لكم اهو. زي ما انتم ما شايفين هو الفلفل ماشي مية مية وزي الفل. تاني حاجه هنزل بيها الطماطم زي ما انتم ما شايفين اهو يا حبايبي. الطماطم يا حبايبي والفلفل والبصل حطينا معاهم الزيت ومع بعض في الطاسه صغننه كده حلوه اهي. معاكم اهو شغالين مع بعض. بصوا يا حبايبي كده الرنجه اهي معايا، هخليها بس هخليها وهرجع لكم تاني عشان احطها على البصله والطماطم. هخليها وهرجع لكم تاني. يا حبايبي انا بخليها بالمعلقه، انا خليتها هي بس حابه بس اوريكم ازاي بالمعلقه. انا باخد كده بالمعلقه واشد، باخد كده بالمعلقه واشد. بتتخلي معايا بلا تشوها ولا تبهدلوا بوتاجازكم ولا الزيت ينزل على البوتاجاز ويبهدل البوتاجاز والعين تسود والكلام دوت. لا انا بشد بالمعلقه كده وبسحب، بشد بالمعلقه كده وبسحب، بتطلع معايا بكل سهوله بكل سهوله زي ما انتم ما شايفين كده اهو يا حبايبي. زي ما انتم ما شايفين تشدوا كده بالمعلقه وتكحتي وتدوسي وتكحتي، هتطلع زي ما هي يا حبايبي، ولا تبهدلوا البوتاجاز ولا اي حاجه. هكمل وارجع لكم اهو يا حبايبي. بصوا شايفين ازاي اكن الرنجه زي ما هي شايفينها، انا خليتها بالمعلقه زي ما انتم ما شايفين كده يا قلبي اهو يا حبايبي. رجعت لكم تاني، انا الرنجه هي خليتها ومن غير الشوك ومن غير اي حاجه. هنقلبها هي اهي يا قلبي، هنقلبها مع بعض اهو يا حبايبي. يا حبايبي الرنجة والبصل والطماطم والفلفل الالوان. انا الرنجة طبعا انا جايبها من عند راجل مضمون، ومحل انا بجيب منه دايما على طول في اي مناسبة في اي مواسم في اي حاجة، فمحل مضمون. فالرنجة دلعة جدا، فانا هحط نقطة ملح بسيطة جدا، وهحط معاها حبة كمون، دي اضافة من عندي، اللي حابب ما يحطهاش، بس بتدي يعني بتديكوا تيست كويس جدا، يعني بتدي طعم مختلف. فاللي حابب يحط مش حابب براحته. واللي عاوز برضو جايب رنجة يدوق يعني يحط، يعني شوف عاوزة ملح مش عاوزة عاوزة يحط، مش عاوزة ما يحطش. انا كده احط حبة كمون صغيرة اهو، الكمون اهو يا حبايبي شايفينه، هحط حبة صغيرة اهو، حبة صغيرة. والملح اهو يا حبايبي شايفينه، هحط برضو نقعة صغيرة اهو قدامكم اهو، نقعة صغيرة ترطوفة كده
هي يا حبايبي مثلا زي الفل وكويسه، بس تقليبه بس كده ونطفي خلاص كده. انا طفيت عليها يا حبايبي، وهروح اشوف انا هعمل بقيه الحاجه ونرجع نقدم كله مع بعضين. احنا سايباها في الطبق في الطاسه بتاعتها. اعمل فيه ببدا فيه هخليها برضه نفس الطريقه زي التانية بالمعلقه كده، وعشان بس وقتكم وقتي انا هعملها مع بعض بخليها اهو، وهشوفوا هنعمل مع بعض ايه تاني. هخليها بنفس الطريقه بالمعلقه برضه. كده يا حبايبي خليت معاكم التانية اهي بنفس الطريقة اهي يا قلبي. يا رب بس يكون الصورة واضحة لكم اهي، اكن الرنجاية زي ما هي ما اتقطعتش اهي. اهي يا حبايبي اهي، اهي شايفينها ازاي اهي، والطبق اتخلى اهو. يلا بينا نشوف هنعمل فيه ايه حبايبي. بصوا كده يا قلبي، ده الطبق اللي فيه الطحينة. يلا بينا نشوف هنعمل فيه ايه. ده الطبق التاني يا حبايبي، هحط فيه عصير ليمون، عصير ليمون اهو. وبعد كده هنزل عليه بزيت زيت يا حبايبي اهو يا قلبي. هقلب كل الكلام ده معاكم اهو يا حبايبي، هنقلب كل الكلام دوت اهو يا قلبي. اهو يا حبايبي قلبنا كل الكلام ده كده مع بعض. هنزل عليه بايه؟ هنزل عليه بعصير، هنزل عليه بالطماطم المكعبات اهي يا حبايبي مع بعض. هنقلب كل الكلام ده مع بعض اهو، نقلب كل الكلام ده كده مع بعض. اللايكات بقى يا حبايبي، لايكات وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد يا حبايبي يا حلوين. وهنزل عليه ايه تاني؟ بالبصل يا حبايبي اهو، البصل اهوت هنزل عليه بالبصل. بقيه المكون التاني هنقلب مع بعض نقلب مع بعض كده، بنقلب مع بعض اهوت. هنزل عليه بايه تاني؟ الفلفل الاخضر والفلفل الاحمر اهو، نزلنا عليه بيه اهو. هنقلب كل الكلام دوت، قلبنا كل الكلام ده مع بعض يا حبايبي. ده تاني طبق بعمله معاكم عشان ما تتوهوش مني، ده تاني طبق بنعمله معاكم. هنزل عليه اخر حاجه ايه؟ هنزل عليه باخر حاجه الرنجه اللي احنا خليناها مع بعض اهي يا حبايبي. نقلب كل الكلام ده مع بعض اهوت، نقلب كل الكلام دوت، نقلب اهو كل الكلام ده كله مع بعضيه اهوت. قلبنا كل الكلام ده. كان تاني طبق خلص معانا يا حبايبي يا حلوين. هنبدأ بقى في تالت طبق بإذن الله. نركن ده كده على جنب مع أخوه التاني، ونشوف تالت طبق هيبقى ايه ونقدم ايه كله مع بعض. ده تالت طبق يا حبايبي، دي الرنجة بتاعته هخليها معاكم برضو دلوقتي. هنبدأ في التالت بإذن الله اهوت، هخليها معاكم وهخليها وارجع لكم تاني يا حبايبي. ده يا حبايبي الطبق التالت معايا عشان ما تتوهوش مني. ده ما عملتش في اي حاجه، خليت الرنجه زي ما وريتها لكم دلوقتي بنفس الطريقه هي بالمعلقه خليتها. هحط بس فيها حاجات بسيطه جدا كحاجات عاديه زي ما كلنا بنحط. هحط فيه ايه؟ هحط بس زيت اهوت معاكم. ده اللي انا كل اللي هحطه زيت اهو يا حبايبي معاكم، زيت بس كل اللي انا هحطه. حطينا الزيت، بعد الزيت هنزل بايه؟ هنزل بعصير ليمون، مش هنزل بكله عشان محتاجه هعمل بيه حاجه تاني اهو يا حبايبي. العصير الليمون ده كل اللي انا هنزل بيه. هحط عليه شويه زيت تاني بس مش هعمل فيه اي حاجه. ده يا حبايبي اهو تالت طبق اللي انا قلته معاكم هعمله كده. ده نهايه الطبق. هروح اغرب بقى الاتنين التانيين وهاجي لحضراتكم. ما تنسونوش بقى في اللايك يا حبايبي. تاني هعمل معاكم طبق ده فاضي، هحط فيه شويه خل، هحط فيه شويه خل وشويه ليمون، واقطع فيه بصل، واوريكم دلوقتي هنحط ايه مع بعض. عشان انا كده كده عيله اصلا ما بياكلوش البصل الاخضر ولا البصل العادي، فانا لازم اقدم برضو جنبيه نوع من انواع البصل. ده انا هقدمه لكم بطريقه مختلفه. هحط فيه ميه، واحط فيه خل، واحط فيه ليمون، واوريكم ازاي هحط فيه حبايبي. اهو يا حبايبي البصل حلقات. هنزل عليه بايه؟ هنزل عليه بعصير ليمون اهو، العصير الليمون يا حبايبي اهو. هنزل عليه كده زي ما انتم حضراتكم شايفين، زي ما احنا نزلنا بعصير الليمون. هنزل اهو بالخل اهو يا حبايبي، الخل اهو، الخل. وهكسر كل ده بايه؟ بحبه ميه صغيره عشان الخل والليمون ما يبقوش ايه عاملين قوي. حبه ميه يا حبايبي
هنزل بحبه ميه صغيرين اهو كده اهو. خليكم معايا يا حبايبي اهو يا حبايبي كده. نهايه الاطباق لما خلصت، اول حاجه عملناها معاكم يا حبايبي دي الرنجه اللي احنا خليناها وحطينا طاسه على النار عشان بس ما تطوش مني، وحطيت شويه زيت، وحطيت نزلت بالبصل، بعد كده الفلفل، بعد كده القوطه، وقلبتهم تقليبه واحده، وحطيت نقطه كمون صغيره، وحطيت حبه ملح عشان هي اصلا دلعه. فده الشكل النهائي بتاعها يا حبايب قلبي يا حبايب قلبي. يا رب تكون تعجبكم يا رب. ما تنسونيش بقى في اللايك والشير يا حبايبي، لايكات بقى كتير يا قلبي. ده الطبق التاني عملت ايه، حطيت طحينه وشويه زيت وحبه ليمون، عصره ليمون، وحطيت نزلت ببصل ونزلت بطماطم وفلفل الوان، وقلبتهم كلهم في بعض. وده الشكل النهائي بتاعي يا حبايبي. ما تنسونيش بقى برضه في اللايك والشير وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد مني. معاكم وحبيبتكم وكنزي بقى، شجعوها ودعموني كده. ده الطبق التالت يا حبايبي. ده الشكل النهائي بتاعه. انا خليته برضه قطعته، ما عملتش في اي حاجه. انا حطيت عصير ليمون وحطيت عصير ليمون وحطيت زيت وقلبتهم في بعض. ده الشكل النهائي بتاعه. هنا دي رنجة البطارخ اللي فاضت من الرنجة، قطعتها برضو حطيتها في طبق. حطيت معاها ايه، حطيت معاها عصير ليمون، وحطيت بس معاها زيت، ما حطيتش اي حاجه. ده البصل، حطيت بصل شرايح، حطيت حبه خل، حبه ليمون، كسرتهم بسنه ميه بسيطه. اللي حابب يعمله حابب، مش حابب خلاص. انا كده كده عيلي اصلا ما بيحبوش البصل، فانا عملته بس كده كاضافه جنب الاكل، لاني اصلا الرنجه بتحب البصل جنبيها، والمفروض يبقى جنبيها برضو ايه بصل اخضر، بس هم ما بيحبوش عيلي اصلا. فايه رايكم في الشكل النهائي يا حبايب ام كنزي؟ ما تنسونيش في اللايك والشير، وتعملوا اشتراك للقناه، ويقولوا لي بقى رايكم في الكومنتات. ويا ربي كده اكون فدتكم باي حاجه. واقول لكم بقى باي باي يا حبايبي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.